سلام البنات، سلام الولاد، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كي دوزتوا نهاركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غندير واحد الكيكه رخيصة وسهلة وكل شيء غادي يديرها ان شاء الله، وجربوها وردوا لي الخبر ديال الدراوش بحالي. نتمنى نوضوا كلكم الكوزينة وديروا الكيكه بحالي اليوم. OK، نبداو على بركة الله. غادي ندير الطابليه ديالي ونبدا على بركة الله. قررت قلت غادي ندير كيكة ونشاركها معكم. غادي نبداو بسم الله. غادي نبداو بالحليب. عندنا 270 غرام، 270 مليلتر ديال الحليب. OK، وعندنا 150 غرام ديال السكر، وعندنا 80 لتر ديال الزيت، وعندنا معلقه صغيرة ديال خميره ديال الحلوى، وعندنا 30 غرام ديال الشوكولات الكوكو، وما نساو الدقيق اللي هو 200 غرام ديال الدقيق. ونبداو على بركة الله. بسم الله. غادي نجيب ال moule ديالي غير ديال اليد، غادي نكب الحليب. هاد الكيكه البنات بلا بيض. غادي نكب الحليب ديالي، غادي نزيد عليه سنيده وغادي نخلطو. بسم الله على بركة الله. تيتخلط داك الحليب مع السنيده ونزيد عليه الزويته ديالنا هي 80 ملل ديال الزيت، ونخلطو مزيان يتخلط. يتخلط مزيان تيذوب السكر. اليوم قلت نكتب المقادير بلا ما نساهم كي درت ديك الخطرة، سمحوا لي. دابا غادي نديرو شوكولا ديال الكوكو، غادي نخلطو به، نخلطو مزيان كيذوب. باش OK، وغادي نزيدو الدقيق شوي بشوي. انا كندير غير بالطراب ديال اليد، كيعجبني احسن من هذاك الشيء ديال هز هز حط الماكينة. وما نساو الخميره ديالنا. طربوا مزيان. نتمنى تجربوا على الكيكه وجاوبوني، رجعوا لي الخبر. هاد الكيكه غادي نديرها راس السنة ان شاء الله، كتجي زوينة ورخيصه، كلشي يديرها، كلشي ياكل حلوة في راس السنة هاد العام. ياك البنات. وما نسى حتى الدراري، تيقول لي علاش ما كتقولي الدراري، يعني قلت الدراري تا هما. ايوا الرجالة نوضوا ديروا الحلوة حتى نتوما، ديروا الحلوة بحالي وفرحوا عيالاتكم، وحتى العيالات فرحوا رجالاتكم في هاد راس العام. خلطوها مزيان، نزيد لها باقي شوية دقيق، الدقيق اللي بقى غادي نزيدو ليها. وما نساوش قبيطه ديال الملحة، حتى هي غادي نديرها. ايوا البنات، ها هي كي تتولي، شتي ياكا، واقتصاديه بلا بيض. دابا البنات لما انا تنخليهم تنجمعهم. الدقيق اصلا انا غربلته بهادي، هو ديال كوكو ديال الشوكولاته، غربلته هو الاول باش كنت يكونوا فيه دوك الحبيبات تيكونوا. ايوا هذا هو الشكل النهائي. دابا انا قبل ما نبدا دهنت ال moule ديالي بشوية الزبدة، وغادي ندير عليها شوية دقيق باش ما تلصق ليا الحلوة ديالي وديالكم. دابا البنات غادي نشد هاد الحلوة ديالي. او طاح ليا كاع التليفون، سمحوا لي، طلق ليا التليفون وهو يطيح، دوش عليا. دابا غادي نجبد هادي وغادي نديرها في المول ديالي. طاح ليا التليفون ميساج. دابا هي نوريها لكم. الحلوة ديالي ها هي، نخليها شوية بما نسخن الفران. غادي نسخن الفران 180 درجه، وغادي نخلوها 30 دقيقة تطيب، وحيت طيب الحلوة غادي نرجع معكم ان شاء الله نوريكم الشكل ديال النهائي، وغادي نديرو ليها نزينوها بالشوكولاته. OK، بقاو معايا حتى تتمة الفيديو. OK، دابا البنات غادي نديرو الشوكولاط للتزيين. OK، انا خديت هاد الشوكولاط درته في حمام مريم تداب، وفرشت هذا سلوفان، فرشته في طاسه صغيرة وكبيته، وانا ندخلو الفريكو حتى جمد وجبتو. ها هو دابا بحال جبتو، ها هو تيولي هكا. دابا هذا غادي نزين به الحلوة ديالي من الفوق. شتي ديروا نتوما اللي عجبكم، انا كنوريكم الطريقة. شتي كتيكون دابا عندي كوزينه سخونة دغيا كيدوب. شتي كي تيجي بحال هكا ملوي، ديري هكا كون هكا. وانا كيعجبني هكا، هكا تندير لي اصلا. في الفريكو، تنقطعو. وهذا البنات هذا الشوكولات غادي نكبو عليها من الفوق. تنديرو الحليب، تنديرو 100 غرام ديال الشوكولات اللي يعجبكم، الشوكولات الابيض ولا الكحل اللي متوفر عندكم، وكنديرو 100 مليلتر ديال الحليب، وتنسخنوا داك الحليب وتنكبوه على الشوكولات وتنحركوه بحال هكا حتى تيذوب. ومني تبرد لينا الحلوه غادي نكبوه فوقها ان شاء الله. هكا تيكون، انا غادي نوريكم هكا تيكون الشوكولات، تيكون بحال هكا، شتي بحال هكا تكون مدور. نتوما اللي يعجبكم اصلا، انا الديكور يعني كل واحد الديكور، كل واحد اللي يعجبو يدير ليه. هذا مكان، وهذا ها هو داب، ها هو البنات كبيتو كاع، ها هو داب هكا. غادي نكبو من فوقها وغادي نزينو وغادي نوريكم الشكل النهائي ديال الحلوه ديال راس السنه. نتمنى تعجبكم، بقاو معايا ما تمشيو فين حتى نوريكم الشكل النهائي ان شاء الله بحول الله. انا رجعت معكم تاني اصحاباتي نشوفوا الشكل النهائي من بعد ما خرجت الحلوه من الفران، خليتها شويه تبردان، وداك الشوكولات اللي دوت مع الحليب خويتو عليها، يعني خويتو عليها كلها، وشديت الشوكولات الاخر اللي حكيت شويه الشوكولات كنت درتو من الفوق، ودرت من الفوق ثلاثه، يعني زينتها بهاد الكرزات، يعني نتوما ديروا ال fraise ولا ديروا الاختيار ديالكم، ودرت ليها شويه ديال اللوز اللي عندي. ودابا غادي ندير ليها داك الشوكولات اللي درنا في هذيك الحكاكه، نزينو معكم هنايا. عرفتي باقي حلوتي، يعني باقي سخونه شويه، mais معليش غنزينها بالشوكولات وقولوا لي كي جاتكم حلوتي اليوم، ونتمنى اي واحد يديرها، نتمنى تجربوها وردوا عليا وقولوا لي حلوتي الحلوه ديال راس السنه كي جاتكم من عندي. انا كيعجبني الشوكولات، داكشي علاش درت فيها بزاف ديال الشوكولات، كيعجبني هو كيعجبني. ونخليكم يعني نتوما غادي تزينوها بلي عجبكم، يعني اي حاجه خطرت على بالكم زينوها بها. انا غير غادي نحكي فيها الشوكولات ونوريكم الشكل النهائي ديال الحلوه ديالي. هيا زينتها بداك الشوكولات من الفوق، يعني زيدها يعني بالكراز، وانتم ديروا ال fraise ولا ديروا اللي عجبكم. هيا نتمنى تعجبكم الحلوه البسيطه والاقتصاديه ديال راس السنه، وكلكم نوضوا وديروها وحيت تجربوها وردوا عليا الخبر، قولوا لي حلوتي كي جاتني في ال commentaire. ان شاء الله نزيدكم بالجديد في الفيديوهات الجايه ان شاء الله، وكاين الجديد الجديد الجديد. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف وظريف على قلوبكم، ونكون خفيفه وما تقيلاش عليكم، وما تبخلوش عليا بالجرس يعني، او باش يوصلكم اي جديد من عندي اصحاباتي. ايوا نتمنى لكم سنه سعيده بهاد الحلوه، ولا درتو هاد الحلوه فكروني بها، قولوا لي كي جاتكم. والله الا غزاله. يعني بلا ما نشكر عليكم، يعني بنينه وزوينه واقتصاديه، واي واحد يديرها، البنات والدراري. نوض العيالات، نوض الرجاله، ديروا الرجاله، ديروا لعيالاتكم الحلوة في هاد راس السنه، والعيالات ديروا رجالاتكم الحلوة في هاد السنه، وجربوها وردوا عليا. هي اقتصادية ديال الدراوش بحالي، حتى انا درويشه كندير حاجة اقتصاديه، يعني ماشي نقول راسي او حليوه زوينة وخفيفه. يا صحاباتي، نتمنى تعجبكم وما تبخلوش عليا بال commentaire وقولوا لي كي جاتكم حلوتي. هيا تاني غادي نوريها لكم، هيا غنوريكم حلوتي كي جاتكم. بالسلامة عليكم، نتمنى ما تنساونيش من ال commentaire ومن لايكات، like like like، باش يوصلكم اي حاجة جديده، وان شاء الله ديما الجديد معايا معكم. السلام عليكم.